وحل عقود العسر وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا
وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وحل
عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا
وحل عقود العسر بيايوه ارتحت وبارك لنا اللهم في جمع كسبنا